تاني بعد الفاصل، ومعانا بقى فقرة مختلفة تماما هنتكلم فيها اكتر عن سنايبر تشين. والنهاردة احنا معانا رؤساء مجلس ادارتها الاستاذ احمد حسنين، اهلا وسهلا بيك. وكمان استاذ نادر محمد، اهلا وسهلا بحضرتك. خلينا نبدأ باستاذ احمد. استاذ احمد، قول لي الفكرة جات لك منين باختصار؟ والله هي كل الفكرة ان انا لما قعدت ادور كتير جدا لقيت ان كل العالم متجه لفكرة الاونلاين بيزنس، خصوصا بعد ازمة كورونا. تمام، كل ناس كتير جدا ممكن يكون شغلها تعطل بسبب ان انت تقعد في البيت والكلام ده كله بدأ يتجه للانترنت. وبشوف ان في ناس كتير جدا بتستخدم الانترنت بس بطريقة ما بيعملش منها دخل. فبدأنا النهارده نفكر في حاجة تعلم الناس ازاي يستغلوا الانترنت بتاعهم وازاي يقدروا يعملوا منه دخل. علشان كده اسسنا سنايبر تشين. دي اصلا بتقدم محتوى تعليمي في مجالات مختلفة من الاونلاين بيزنس، زي مجال البرمجة او مجال الجرافيك ديزاين او مجال الفوركس، وده لاي شاب النهارده يقدر يعمل منه دخل ويكون مصدر دخل من خلاله. يمكن انا واحد من الناس عرفت استغل الفرصة النهارده بقى لي 11 سنة و9 شهور في المجال ده. طيب استاذ نادر بقى، قول لي ايه اللي بيميز سنايبر تشين؟ بداية لما بدأنا ان احنا نعمل اصلا كان سنايبر تشين، كل الفكرة بالنسبة لنا ان انا كشخص طالع بكالوريوس تربية رياضية اصلا في الاساس. من المجالات اللي انا اتعلمتها بدأت ان انا اصلا يجي لي فرصة ان انا اتعلم مجالات الاونلاين. يمكن بدأت من 2017 كشخص كنت بدرس في ثانوية عامة، دخلت في اكاديميات كتيرة طبعا، بس كان في استغلال رهيب جدا في الفلوس ودفع الفلوس، وان انا ازاي اعرف ادفع مبالغ خزعبليه عشان اعرف اصلا اتعلم مجالات الاونلاين. لحد ما فعلا بدانا ان احنا نتعلم ونوصل لدرجه خبره كويسه في المجالات ده. قعدنا مع الاشخاص اللي فعلا عندها العقليه وعندها القابليه ان هي تعلم الاشخاص، فبدانا نوصل لغرض واحد بس: ازاي نعرف نبني كيان نوصل فيه عدد من الاشخاص ازاي تتعلم المجالات دي وبمبالغ رمزيه. فبالتالي بدانا ان احنا نعمل سنايبر تشين. ايه بقى اللي بيميزنا عن الاكاديميات التانيه؟ ان الشخص الهدف الوحيد عندي انه يدخل ككادر بشري، كشخص يتعلم ويفهم اصلا يعني ايه مجالات البيزنس الاونلاين او المجالات الاونلاين بصفه عامه، وازاي يعرف يتعلم المجالات دي مش بس كفيديوهات مصوره، لا كاوفلاين او اونلاين بس بطريقه مباشره. في اشخاص بتتابع معاه خطوه خطوه هو وصل لايه وتعلم ايه لحد ما يفهم خلال الفتره التعليميه بتاعته يعرف يعمل منها دخل كويس في حياته وبدون اي استغلال. طيب انت بقى يا استاذ احمد حابب توجه للشباب ايه يعني نصيحة تقول لهم ايه؟ عايز اقول يمكن لكل شاب ايا كان سنك وايا كان ظروفك، دايما حاول استغل اي فرصة. اوعى ترفض فرصة او فكرة انت متعرفش عنها كل حاجة. ناس كتير جدا ممكن تكون بتدور ازاي اصلا تكون ليها مصدر دخل، سواء جنب دراستها، جنب شغلها، جنب في حياتها بشكل عام. النهارده سنايبر تشين ممكن تكون سبب ان هي تكون مصدر دخل بالنسبة لك، ان انت تتعلم مجالات جديدة. مش شرط اللي انت اتربيت عليه هو اللي تطلع عليه هو اللي تموت عليه. مش شرط عادي ان انت النهارده تشتغل بشهادتك وفي الاخر تبقى موظف. عادي جدا انت ممكن تشتغل حاجة جنب وظيفتك تكون مصدر دخل اضافي تقدر تعمل منها ارقام كبيره جدا وتوصل منها لكل اهدافك وكل احلامك زيك زي اي شاب. خصوصا ان اللي بينجح ده تمام مش احسن منك في حاجه. فالفكره في حاجه اسمها نعمه امتلاك الفرصه او نعمه امتلاك الوسيله، وسنايبر تشين النهارده هي ممكن تكون وسيله لاي شاب عايز يعمل حاجه في حياته. طيب استاذ نادر، قول لي ايه الامكانيات اللي بتشتغلوا بيها وبيستفيد منها العملاء بتوعكم؟ مش الطالب بيدخل عندي في الاساس بيبدا من ايه؟ بداية احنا بنبدا نوضح للشخص ايه مدى اهميه الثلاث مجالات، فبيبدا يختار الكارير اللي هو عايز يبدا فيه. هل بتساعدوه يعني يبدا بتفضلوا معاه لغايه لما يبتدي يشتغل فعلا ويتاكد ان هو ماشي صح يعني؟ اكيد طبعا، لان انا التعليم عندي بيكون اوفلاين على ارض الواقع بطريقه مباشره، غير انه بيكون في حاجه اسمها جروب متابعات وجروب مناقشات. بعد كل محاضره بيكون في تاسكات عمليه وبيتابع معاه فريق العمل بتاعت ناس خدمه العملاء، بيعرف هو وصل لايه من المعلومات اللي هو اخذها في المحاضره اللي فاتت، وما بيبداش المحاضره اللي بعدها غير لما يكون لم المحاضرات اللي قبلها، بحيث ان هو اخذ الماده العلميه طبق نظري عملي. فعلى بال ما يخلص الكورس بتاعه هو اوريدي عرف ازاي يشتغل، اوريدي عرف ازاي يوصل للمرحله يعمل منها دخل كويس، وفهم يعني ايه اصلا المجالات دي. طيب عاوزين بقى نوضح بالظبط ايه نوع البيزنس اللي بنشتغل عليه او ايه هي الانواع؟
الانواع زي ما انا قلت لك عندنا 3 مجالات في الاونلاين بيزنس المختلفه، زي مجال البرمجه، واكيد كل الناس عارفه يعني ايه برمجه دلوقتي بس مش عارفه تبدا ازاي. والمجال الثاني وهو مجال الجرافيك ديزاين، وخليني اقول لك يمكن كلنا في حياتنا بنعمل جرافيك ديزاين، بس برضو الناس في كتير بيعملوا بس بطريقه غير مباشره. المجال الثالث وهو مجال الفوركس، ومجال الفوركس هو تبادل ازواج العملات ببعضها البعض، او تبادل زوج عمله بسلعه او سلعه بسلعه. ويمكن كلنا بنعمل كده في حياتنا، بس ناس كتير جدا بتعمله بطريقه غير مباشره فما بتعرفش تكسب منه او بيكون ليها مصدر دخل. فاحنا النهارده بناخد الطالب لو هو زيرو ازاي يقدر يوصل لمرحله الاحتراف من اي مجال من المجالات دول، من مدار من شهر ل3 شهور بيقدر يحترف المجالات دي وبيقدر يكسب منها. يعني انتوا عندكم ستاف متخصص في المجالات أكيد دي طبعا هو اللي اكيد طبعا في طبعا. كل مجال من دول فيه خبراء وخبرات سنين وليهم سي في كبير جدا، ومعاهم شهادات معتمده كمان من جامعات، ان هم اللي بيقدموا المحتوى التعليمي ده، وهم اللي بيتابعوا مع الطالب لحد ما بيوصل كل مصدر دخل. طيب ايه التارجت اللي عايزين توصلوا له؟ والله التارجت اللي عايزين نوصل له يمكن هو الطموح ملوش سقف بالنسبه لي، تمام؟ ده رد جميل جدا على فكره. بس خليني اقول لك يمكن التارجت بالنسبه لي ان سنايبر عشان تكون سبب بعد ربنا عز وجل ان هي تساعد اي شاب مصري، تمام؟ وان هو فعلا اي شاب عايز يعمل حاجه ان شاء الله تكون السبب بتاعته او الوسيله بتاعته سنايبر تشين، وان شاء الله سنايبر تشين تكون في كل بيت مصري. ده مبدئيا ان شاء الله نكون في العالم كله باذن الله. ان شاء الله. ان شاء الله. طيب عاوز اسال كمان ازاي يعني لو اي حد حابب ينضم ليكم كشغل او حتى ياخد خدمه من عندكم يوصل لكم ازاي؟ بيوصل طبعا للوكلاء بتوعنا موجودين على مستوى الجمهوريه، غير مثلا الصفحه بتاعتنا، غير مثلا الاشخاص اللي هي اصلا اوريدي بتعمل حاجه اسمها ماركت وبتعمل حاجه اسمها تسويق. لان احنا بجانب ما الشخص او الطالب بيدرس عند الماده العلميه بعلمه حاجه اسمها مجال صناعه البيع المباشر، طبعا من افضل المجالات اللي ممكن تكون اتعلمتها في حياتي، فرقت معايا من فكريا وعقليا. تعلمه ازاي اصلا يكون شخص ريادي اعمال، بيعرف يفكر تفكير سليم، بيعرف ازاي يدير وقته، بيعرف ازاي يدير الوقت ما بين الدراسه بتاعته وما بين ان هو يتحمل مسؤوليه يعرف يجيب منها مصاريف بتاعته. هل يعني بتروحوا اكتر للفئه الشبابيه ولا بتحبوا برضو تجيبوا الخبرات والعمر او السن الكبير اكتر؟ خليني اقول لك هو عمر السن ما كان عائق لاي حد. في عندنا هنا من اول 16 سنه 17 سنه، وعندنا ناس 40 سنه و45 سنه. الفكره هي بتبدا هنا للشخص نفسه طموح. في شخص طموح ممكن يكون سنه صغير وطموح عايز يبدا مجال الاونلاين بيزنس بسن بدري، وفي ناس ممكن تكون حست ان هي في وقتها ما كانش المجال ده موجود او الحاجه دي موجوده ودي حاجه جديده. فليه انا النهارده ما اتعلمش حاجه؟ والنهارده حتى لو السن فاتني ليه لا؟ الفكره كلها عمر ما كان السن عامل اعاقه. الاعاقه دايما في كل بني ادم هي في طريقه تفكيره او في المايند سيت بتاعته. طبعا احنا حابين نشكركم جدا جدا. شكرا جدا. شكرا استاذ احمد، شكرا استاذ نادر. شكرا ليكم، شرفتونا شكرا جدا. طبعا حابب اشكرك جدا يا هنا، وحابب اشكركم جميعا، ويا رب تكونوا اتبسطتوا بحلقتنا النهارده، واستنونا في حلقه جديده.